اولا كنشكر وزارة الثقافة على الثقة ديالها، وكنقولها ونعاودها اللي عطاتها ليا باش انني ننظم هذا المهرجان ديال ملتقى الابداعات النسائية. كنشكر المنابر اللي سهرات على نجاح هذا المهرجان، وكنشكر المنابر كلا باسمه لان تعذر علي اني نحفظ الاسماء. كنشكركم كاملين، كنشكر كاع الناس ديال المعرض اللي نظموا هذا المعرض التقليدي، وتحية لكم جميعا. اليوم حاضرين واحد الحفل اللي حفل ممتاز، حفل جميل جميل بالله. تجمعوا هاد النساء ديال سيد البرنوصي، حاضرين فيه شخصيات بارزة اللي هما اللي تبارك الله عليهم، هما اللي غيدار لهم التكريم هذا، ومنهم انا حتى انا دايرين لي التكريم اليوم. وكنشكروا رئيسة الجمعية ديال هاد اللي دارت هاد النشاط هذا، اللي النشاط كان رائع وناجح. انا كنقولها حضرت نشاط ناجح فيه 3 ايام، تبارك الله عليهم، نشاط داز ممتاز. كذلك كنشكروا الناس ديال الاطور ديال الجمعية حتى هما كنشكروهم. واش غنقول لكم، الله يدير الخير. الا حاجة وحده بغيت نوصي المجتمع المدني ديروا يد في بعضياتكم، وحاولوا تخدموا الناس ديال السكينة وتخدموا الشباب. بعد.